السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم حيكون وصفة طبيعية لنعالج السعال عند الأطفال. بتمنى تشتركوا لي بالقناة وتحطوا لايك وتفعلوا لي الجرس ليوصلكم كل جديد. أول شي منحط نص معلقة صغيرة من بذور اليانسون. تاني شي منحط نص معلقة صغيرة من الزعتر البري الأخضر، وإذا منه متوفر منحط مجفف. كباية مي مغلية ومننقعهم لمدة 10 دقايق ومنصفيها ومنحليها بالعسل. هي الوصفة تحديدا للأطفال من السنتين وما فوق، من السنتين وتحت ما منعطيها. هيك كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكونوا استفدتوا منها. لا تنسوا تدعموني بالاشتراك واللايك. السلام عليكم.